17 أكتوبر نوفمبر بيبر 2 فاريانت 1. السؤال 1 which process causes the greatest increase in the distance between particles. هنلاقي طبعا هي sublimation عشان خاطر بتتحول من solid لجاز. سؤال 2 بيقول which apparatus does the student need to use. هنستخدم ايه عشان apparatus اللي هنستخدمها؟ مكتوب عندنا اول حاجة 25 كيوبيك سنتيمتر، يبقى اكيد هنستخدم هنا يا اما بيبات يا اما بيوريت على حسب الاختيارات اللي عندنا. تاني حاجة 2.5 جرام، يبقى اكيد هنستخدم بالانس. وتالت حاجة temperature، يبقى كده هنستخدم ثيرمومتر. يبقى الحاجة اللي موجود فيها البالانس والثيرمومتر ومعاها البيبت هي رقم سي. سؤال 3 عايز يعرف ال RF بالنسبة للإكس والواي. لو بصينا هنا في السبستانس إكس هنلاقي 3 over A over 5 تطلع ب 0.6 و 2.5 بالنسبة للسبستانس واي over 5 هتطلع ب 0.5. يبقى الإكس 0.6 والواي ب 0.5، يبقى الأنسر بي. سؤال 4 two statements about silicon oxide are given. 1 it is hard substance. Yes. 2 it has a macromolecular structure with strong covalent bond. طبعا وعشان كده هو hard. الستمنت اللي بتقول كده اللي هي ايه؟ both statements are correct and statement 2 explains statement 1. سؤال 5 which statement explains why isotopes of the same element have the same chemical properties. السيم element بيكون ليهم نفس الالكترونز اللي هي مسؤولة عن الكيميكال properties. يبقى اما يكون ليهم same electrons بيكون هو هنا ليها same number of outer shell electrons. الايزوتوبس بيكون ليها same number of outer shell electrons، فبيكون ليها same chemical properties. يبقى الانسر C. سؤال 6 which diagram shows the outer shell electron arrangement in a molecule of nitrogen. النيتروجين في جروب 5 يبقى 2-5 هيشير ب 3 الكترون عشان يوصل للستابيليتي. فهنلاقي هنا في رقم في A هتكون غلط لان هو هنا شير ب 1 الكترون. هنا في B صح شير ب 3 الكترون، يبقى B هي الانسر الصح. سؤال 7 بيقول which row shows the state symbol for this equation. هنلاقي في الكويشن اصلا مكتوب ان barium chloride solution، معنى كده ان الباريوم كلورايد aqueous. تاني حاجة قال ان الدايود dilute sulfuric acid، يبقى ال H2SO4 كمان aqueous. هيدينا سولت اسمه باريوم سلفيت، ده بيكون solid، والهيدروجين كلورايد دوت طبعا aqueous. يبقى الانسر عندنا هي ايه؟ سؤال 3 what is its empirical formula. ومدينا percent للكربون وبرسنت للهيدروجين. هناخد اول ستيب ان احنا بناخد البرسنت over 12 اللي هي الماس of carbon على 14 over 3 over 1 اللي هي الMR of hydrogen. تاني خطوة بنبدأ ان احنا نعمل الديفايدد، بيطلع لنا النمبرز اللي قصادنا ديت. بعدين نعمل divided على اصغر نمبر، divided على 7.14 هيطلع هنا 1 to 2. معنى كده ان الكربون ب1 والهيدروجين ب2، يبقى الانسر B. سؤال 9 بيقول which statements about the electrolysis of concentrated copper chloride. نركز أوي في كلمة concentrated. okay. 1 electrons are transferred from the cathode to the copper ions. طبعا الكلام ده صحيح عشان ترجعوا تاني الاتوم، يبقى 1 صح.
سؤال 2 بيقول بتقول إن الإلكترونز move around the external circuit from the cathode to the anode. لا طبعا هي بتمشي من الانود للكاثود، يبقى غلط. بعد كده 3 chloride ions are attracted to the anode. طبعا لأن المحلول concentrated فالكلورايد ions تروح ناحية الانود، يبقى الكلام ده صح. آخر حاجة بيقول إن الهيدروكسيد ايونز بيروح للكاثود، طبعا الكلام ده غلط، ده نيجاتيف وده نيجاتيف، يبقى ده غلط. يبقى الأنسر 1 و 3، يبقى اللي هي إيه؟ سؤال 10 which metal بيكون ليه highest voltage reading؟ highest voltage reading لو رحنا للreactivity series كل ما كانت الجاب كبيرة كل ما كان الميتال عندنا بيكون ليه high voltage. فهنلاقي هنا بالنسبة للميتال الموجودة FeOCu ZnCu CuCu Mg وCu، أكبر جاب في الرياكتيفيتي سيريز بتوين الMg والCu، يبقى الأنسر دي. سؤال 11 هنا طالب مننا what is the energy change for the reaction؟ عشان نحسب الانرجي تشينج لازم نروح للإكويشن ونحولها الروابط زي ما احنا شايفين هنا. حولنا ال N2H4 حولنا ال N2H4 ل NN ورابطة، وكل رابطة في N فيها H، هي موجودة أصلا فوق هنا، يعني ديت تبع ديت. لكن بالنسبة ل N2 احنا عارفين ان N في جروب 5 يعني حواليها تشير 3 إلكترون، فهنلاقي ان ال N شكلها كده N تريبل بوند N. وبالنسبة للهيدروجين في رابطة واحدة بينها وبين الهيدروجين التانية هتبقى H و H بينهم 1 بوند. طيب نروح للجدول هنلاقي عندنا ال NH بكام؟ ب 390. عندنا كام NH في الأول؟ 1 2 3 4، يبقى 4 times 390 بلس ال NN. ال NN اللي هي ايه؟ في تاني واحدة اهي ال NN. طيب الجزء ده اسمه bond broken او energy N. طيب الرايت سايد عبارة عن N triple bond N، لو رحنا هنا هنلاقي ال N triple bond N ب 945 وال HH ب 436 بس في 2 برا، يبقى 2 times 436 هتطلع 1817. بنقول الانرجي N minus الانرجي out هتطلع minus 97، اللي يأكد لنا ان الانسر عندنا صح، ان التفاعل ده اكزوثيرميك لازم يطلع بالنيجاتيف. minus 97 انسر هتبقى بي. سؤال 12 which statement describe an exothermic reaction؟ A. The energy absorbed for bond breaking is greater than the energy released by the bond formation. غلط كلمة greater than. تاني واحدة بيقول the energy absorbed for bond breaking is less than the energy released by bond formation. كلام صح 100%. See the energy released by bond breaking is greater than the energy absorbed. طبعا هنا بدل released المفروض تبقى absorbed، وبدل greater تبقى less، وبدل absorbed تبقى released، يبقى كلها غلط. آخر واحدة the energy released غلط طبعا absorbed، وهنا the energy absorbed المفروض تبقى released، يبقى الأنسر عندنا B. سؤال 13 بيقول which graph represents what happen when sodium carbonate react مع الهيدروكلوريك acid in an open beaker؟ طيب هنا الصوديوم كربونات لما تفاعل مع الهيدروكلوريك acid هيدينا الصوديوم كلورايد وبعد كده ووتر والCO2. الCO2 دوت والبيكر طبعا اوبن، فهنلاقي ان الCO2 بيطلع من البيكر، فبالتالي الماس اللي كانت موجودة في الأول بدأت إن هي تقل، وبدأت تقل مش مرة واحدة،
بدأت تقل gradually. فمعنى كده ان الانسر اللي بتقول ان الماس كانت عالية وبدأت تقل gradually اللي هي B. يبقى الانسر B. سؤال 14 بيقول which row is correct؟ انهي واحد oxidizing agent وانهي واحد reducing agent؟ طيب هنمسك الCuO. الCuO طالما مرتبطة بالأكسجين كده يبقى هي ions، والCu الفالنس بتاعتها بلس 2، يبقى الCu بلس 2 اتحولت للCu alone تبقى عليها 0. طيب بالنسبة للهيدروجين، الهيدروجين هنا يعتبر 0 اتحول هنا لبلس 1. طب بالنسبة للCu كانت بلس 2 بقت 0، يبقى حصل لها reducing، يبقى الCuO نفسها اسمها oxidizing agent. طيب بالنسبة للهيدروجين كانت 0 بقت بلس 1 يعني حصل لها oxidation، يبقى الهيدروجين نفسها اسمها reducing agent. يبقى الانسر B. سؤال 15 بيقول ethanoic acid reacts slowly with calcium carbonate. بعد كده عمل increase في التمبريتشر. طيب الانكريزنج في التمبريتشر بيعمل ايه؟ أول حاجة the activation energy of the reaction is decreased. مفيش علاقة بين الactivation energy والتمبريتشر. الactivation energy لما بنتكلم عن الكاتاليست. تاني حاجة there is an increase in collision rate طبعا. 3 the particles have more energy، برضو الكلام ده صح. 4 بتقول there will be fewer successful collisions، غلط. there will be more successful collisions. يبقى الانسر هتكون 2 and 3. سؤال 16 بيقول ان التفاعل دوت اندوثيرميك، عايز يعرف ايه اللي هيحصل للتمبريتشر والبريشر عشان يخلي اليلد يروح ناحية الكربون مونوكسيد. كربون مونوكسيد اهيت موجودة في الرايت سايدز. طيب أول حاجة بالنسبة للتمبريتشر اللي هيحصل فيها، التفاعل هنا مكتوب إن هو اندوثيرميك. اندوثيرميك يعني عايز increasing في التمبريتشر، يبقى الأنسر يا سي يا دي. طيب بالنسبة للبريشر بنروح للنمبر اوف مولز. النمبر اوف مولز هنا في الليفت سايدز 2 وفي الرايت سايد ادي 3 وادي 1 يبقى 4. معنى كده ان الناحية اللي فيها الكربون مونوكسيد عندها already more pressure، يعني no need for more pressure تاني، فبالتالي هنختار سي اللي هي فيها decrease للبريشر. الانسر سي. سؤال 17 بيقول some properties for oxides are listed. 1 react with both acid and alkalis يبقى أكيد amphoteric. 2 react مع الأسيد يبقى هو أكيد basic. في oxides 3 react مع الالكاليز يبقى أكيد هو acidic. تالت حاجة not react with acid or alkalis يبقى neutral. يبقى الأنسر هتكون B. سؤال 18 which is not a typical characteristic of acid. They react with alkalis producing water. الكلام ده فعلا بينطبق على الأسيد. They react with all metals producing hydrogen. كلام هنا كاتب all بالبولد، معنى كده إن في some metals مش بتتفاعل مع الأسيد زي الكوبر، بتكون less reactive، فهتكون الأنسر هي B. نكمل. They react مع الكربونات producing carbon dioxide. الكربونات اللي هي البيزيس بتتفاعل مع بتدينا carbon dioxide. و they turn blue litmus paper red. يبقى الأنسر B. سؤال 19 بيقول ازاي نقدر نحصل على الزنك سلفيت. فبيقول ان الزنك اوكسايد اتفاعل مع الدايلوت سلفوريك اسيد وبعدين عمل عملية فلتريشن عشان يشيل الزيادة من الزنك اوكسايد، وتفضل في المحلول تحت الزنك سلفيت. الزنك سلفيت هو موجود فعلا في محلول، عشان نحصل على السوليد منه لازم نعمل عملية كريستاليزيشن. يبقى الأنسر A. سؤال 20 بيقول what is used
what is used to test for chlorination هنلاقي ان هي الانسر هتبقى B اللي هي damp litmus paper. ليه؟ لان because chlorine do bleaching to litmus paper. سؤال 21 which statement about the trend across the periodic table are correct. لازم نكون ماسكين البريودك تيبل وشايفينه قصاد عينينا. هنلاقي ان الميتاليك كاركتر بتزيد كل ما الجروب بيقل. فوان بتقول ألمونيوم is more metallic than sodium. غلط طبعا، هي العكس. البريليوم is more metallic than الكربون، صح. البورون is more metallic than الليثيوم. الكلام دوت غلط، المفروض يكون العكس. المغنيسيوم is more metallic than السيليكون. الكلام ده فعلا صح، يبقى الانسر عندنا اللي هي C. سؤال 22 بيقول جروب 7 وبيشوف الرياكتيفيتي والميلتنج بوينت والكالر. هنروح لجروب 7 هنلاقي ان الرياكتيفيتي كل ما بنروح لداون بتقل، الرياكتيفيتي decrease to down. تاني حاجة الميلتنج بوينت increase عشان بيتحول ساعتها لسوليد، والكالر بيكون deep اوكي او darker. يبقى الانسر اللي فيها less reactive وفيها higher في الميلتنج بوينت of iodine، وفيها الداركر الأساتين is a darker. هي الأنسر A. سؤال 23 direct question بيقول ايه هي properties of a typical transition element. طبعا ليها high melting point وبتكون colored وكان act as a catalyst. يبقى الأنسر هتكون B. سؤال 24 which is why is argon has gas used to fill electric lamp. الارجون موجود في الجروب اللي هي الانرياكتيف ميتال، يبقى على طول اول ما نشوف ارجون نقول it is not reactive. يبقى الانسر دي. سؤال 25 what is the property of all metal. اول حاجه conduct electricity. كل الميتالز conduct electricity، يبقى الانسر A. B بيقول hard، هنقول no لان في ميتالز بتكون soft. low melting point برضو في transition elements بتكون ليها high melting point. react with water برضو هنقول ان في ميتالز زي copper not react with water because it is less reactive. يبقى الانسر A. سؤال 26 aluminum is extracted by electrolysis of aluminum oxide. Which statement is not correct? Aluminum ions are oxidized at the cathode. الألمنيوم بيبقى عليه بلس 3 بيتحول لألمنيوم أتوم، فإذا ما بيحصلوش oxidized، بيحصله reduced. يبقى هي دي الحاجة اللي not correct. نكمل ونشوف carbon dioxide is made at the anode. فعلا ده بيحصل. الكريولايت is added to lower the melting point of the aluminum oxide. تمام. electrodes are made from graphite. صح. سؤال 27 which row describes how the metal are used. mixed with zinc to form brass. الحاجة اللي بنعملها ميكس مع الزنك عشان تدينا brass هنلاقي ان هي الكوبر. used to galvanize iron. ايه هو الميتال اللي احنا بنستخدمه to galvanize iron؟ هنلاقيه ان هو الزنك. يبقى الانسر دي. سؤال 28 information about the nitrates and carbonates of two metals Q and R is shown. nitrate of Q white solid solubility in water soluble. على طول نعرف على طول ان دوت جروب 1. جروب 1. طيب colorless gas evolved which relied glowing
سبرنت اللي هو الأكسجين جاز، يبقى ده فعلا بيأكد لنا إن ده جروب 1. طيب الكربونات of Q white solid soluble no reaction، يبقى هنا نفهم إن دوت يا إما بوتاسيوم يا صوديوم. طيب نروح للآر، النيتريت of R white solid. وايت سوليد لو رحنا للأنسر تحت هنلاقي إن المفروض إن الآر تطلع يا إما كالسيوم يا إما كوبر. الوايت سوليد هنا معناه إن هو أكيد كالسيوم. يبقى الأنسر اللي فيها 2 metals اللي هو صوديوم أو بوتاسيوم وفي نفس الوقت فيها كالسيوم هي الأنسر دي. سؤال 29. The flowchart shows stages in the treatment of river water to produce drinking water. أول حاجة river water، بعد كده settling tank، بعد كده في stage بنعملها X Y، بعد كده drinking water. قبل ما يبقى الووتر معمول له نقدر إن احنا نعمل يكون drinking water لازم يمر على مرحلتين، filtration chlorination بالترتيب X filtration Y chlorination. يبقى الأنسر C. سؤال 30. عندنا 4 iron nails، كل واحد عليهم metal، في A مكتوب ألومنيوم وفي B كوبر وفي C مغنيسيوم وفي D زنك. هنلاقي في حالة ال A وال D وال C الميتالز اللي محطوطة اللي هي around ال iron nail more reactive than iron، فهتعمل protect للiron nail. لكن في حالة B الكوبر less reactive than iron، فهنا هيكون في no protection against rusting، فهتكون الأنسر هنا B. سؤال 31. What are the sources of nitrogen and hydrogen used in Haber process? السورس of nitrogen هو الاير والسورس of hydrogen هو reacting methane with stem، يبقى الأنسر C. سؤال 32. Which process does not produce carbon dioxide? A. combustion of alkene، صح. photosynthesis هي دي الأنسر لأنها بتاخد كربون دايوكسيد مش produce كربون دايوكسيد. respiration طبعا produce كربون دايوكسيد. وآخر حاجة thermal decomposition of limestone اللي هو الكالسيوم كربونات، لما بيحصل له thermal decomposition بيدينا كربون دايوكسيد وكالسيوم أكسيد، يبقى الأنسر B. سؤال 33. which shows the conditions used in the manufacture of sulfuric acid by the contact process. التمبريتشر بتبقى 400 degree والبريشر بيكون 2 والكاتاليست فاناديوم أكسيد، يبقى الأنسر D. سؤال 34. some marble chips calcium carbonate are heated strongly. what are substance X and Y? طيب الكالسيوم كربونات وheated strongly معنى كده ان هو حصل له عملية decomposition فتحول للسوليد اللي هو الإكس وتحول للcolorless gas اللي هو الواي. الكالسيوم كربونات لما يحصل له تفكك بيتحول لكالسيوم أكسيد وبيتحول لكربون دايوكسيد اللي هو الجاز، اللي يبقى answer C. سؤال 35. the structure of some organic molecules are shown. which structures represent an alkane with 4 carbon atoms? كلمة alkane يعني فيها 1 single bond، يبقى 1 غلط لأن هنا C double bond C.
يبقى هنشوف 2 و 3 و 4 يكون فيهم 4 كربون اتومز. تعالوا نعد 2. ادي 1 كربون اتوم، 2 كربون اتوم، 3 كربون اتوم، 4 كربون اتوم، يبقى 2 صح. تاني واحدة 1 2 3، 1 2 3 يبقى دي غلط. في 4 1 2 3 4 يبقى الانسر 2 4 يبقى C. سؤال 36 which two fractions are used as fuels for vehicles؟ الاثنين الموجودين هنا هو الجازولين fraction and kerosene fraction، يبقى الانسر C. سؤال 37 X, Y and Z are 3 hydrocarbons. واحد بيقول لك they are all alkenes. فعلا هم كلهم alkenes عشان فيهم double bond X, Y و Z alkenes صح. They are all part of the same homogeneous series اللي هم الالكينز يعني برضو صح. They all have the same boiling point. طبعا المولكيولر ويت هيختلف فهيكون ليهم different boiling point. يبقى الانسر 1 و 2 اللي هي B. سؤال 38 بيقول لك كمل الاكس والواي والزد. البيوتان اتحول لإيثين، معنى كده ان هو اتحول من الكان لالكين. العملية دي اسمها كراكنج. بعد كده الإيثين اتحول لإيثانول، يبقى اتحط له OH، يبقى كأن دخل ووتر، يبقى العملية دي اسمها هايدريشن. آخر حاجة الإيثانول اتحول لكربون دايوكسيد ووتر اسمها كومباشن، يبقى الأنسر B. سؤال 39 which pair of compounds can be used to prepare المركب اللي قصادنا دوت. بنيجي عند بعد COO نمسك الأو ديت ونعمل كده صح. اللي على يمين الأو هنا ميثان إيثان يبقى اسمه إيثانول، واللي على يسار الأو هو الأسيد ميثان إيثان بروبان يبقى بروبانويك أسيد، يبقى الأنسر اللي فيها بروبانويك أسيد وإيثانول هي C. سؤال 40 the structure of synthetic polymer is shown. The structure shows that it is formed by. هل هو الموجودة ديت بولي أمايد ولا بولي إستر؟ طالما فيها مجموعة ال NHC double bond O يبقى ديت اسمها بولي أمايد. واسم البوليمرايزيشن هنا إيه؟ اسمه condensation polymerization، يبقى الأنسر B. Ta-da! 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 Ta-da!